بشوف الخير جاب لي النهارده عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ الله يجزي الكل اللي انا بحبه. انا هموت من الجوع لما اكلهم كلهم بقى. ام ام نعم يا عمو، سيب حاجه عمو، يا عمو هسيبها عشان يفرح. مش مهم انا. روح بقى شوف الخير جاب لي النهارده عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ الله، ثلاث قطع بيتزا اللي انا بحبهم. انا اموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. ام ام يا عم، سيب حاجه يا جعان قوي يا عمو. ماشي، هسيب لك ديت عشان تفرح زي ما انا فرحت. شوف بقى عمو لو ساب لي حته البيتزا ولا لا. ايه ده؟ الله، سابها لي. هو حلو قوي. بابا شوف دي خير جاب لي النهارده عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ الله، بطيخ اللي انا بحبه. انا اموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. ام يا عمو، يا عمو سيب لي حاجة. جعان قوي. انت في طفل جعان قوي. انا اسيب له البطيخة ديت عشان يفرح زي ما انا فرحت. شوف بقى لو ساب لي حاجة ولا لا عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ الله، اشل الكولا. حلو قوي. عم روح بقى شوف الخير جاب لي النهارده عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ يا لو ده في طفل كنت هنساه. طب انا هسيب له ديت عشان يفرح. شوف بقى يا عم، لو سيب الحاجة جعانة قوي. ايه ده؟ الله، قلب. لما حلو قوي. روح بقى شوف الخير جاب لي النهارده عشان انا جعان قوي. ايه ده؟ الله، مصاصه اللي انا بحبها. نموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. عم. يا عم، سيب لي حاجه يا عم. ايه ده؟ لا، هو ده في طفل كنت هنساه. طب انا هسيب له المصاصيه ديت عشان يفرح زي ما انا فرحت. ده الله، مصاصه هما حلو قوي. بقى شوف الخير جاب لي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله، فراوله اللي انا بحبها. انا اموت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا لو ده بتفلك كنت هنساه. طب انا هسيب له الفراوله ديت عشان يفرح. مش مهم انا. شوف بقى لو ساب لي حاجه عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله، فراوله. اه، حلو قوي. امال لو بقى شفت الخرجه بالي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ انا الراجل كل اللي بحبها. انا موت من الجوع بقى لما اكلهم كلهم. يا عمو، طعمهم حلو قوي. مفيش حاجة. بقى شوف الخير جاب لي النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله، طعم السنان اللي انا بحبه. انا قلت من جوه كلهم. نعم.